السلام عليكم. علي حبيب. حبيب، وين صاير مطعم الطربوش بعد اذنك؟ مطعم الطربوش؟ ايه تذكرت حبيب، مطعم الطربوش تطلع من هون هيك تاخذ اول يمين، بتم ماشي دغري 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 شي ربع ساعة، بعدين بتلاقي هي نطاطة بتنط عليها هيك تمشي لك بالجو شي 15 دقيقة وبتهبط بنص مطعم الطربوش. كتر خيرك. عم شو شوام هدول؟ اعلاننا على السريع، والمعروف لا يعرف. هلا بمطعم الطربوش السوري بمرسى عجمان يا حبيبي، ومثل ما قال لكم ابو بشير المعروف لا يعرف، عندهم فطور عالمي والاسعار خاصة بالايادين يا حبيبي. بتيجي لهون بتاكل احلى اكل وانظف اكل يا غالي. لك شو صار بالشاي؟ جيتك معلم. الشاي من عند ابو حاتم، والخبزات من الفرن من عند عمك ابو بشير، والفطور من عند مطعم الطربوش بعجمان لاربع اشخاص.